Le coup de cœur تاعنا تاع اليوم هو un internaute, un fan تاع Buzz Show، بعث لنا une vidéo. مبروك، هذه هي اول فيديو اللي شاركتوا بها في الحصه. عادل مصور من طرف خوه ياسين et se donne à cœur joie في ال playback d'une chanson تاع كاميليون. هادو نشجعوهم، خاطرش هذه المبادرة حبينا نطولوها ونكملوها معكم بفضل la page Facebook تاعنا Buzz Show. حنديرو un concours اثناء شهر رمضان، donc n'hésitez surtout pas تبعتوا لنا les vidéos تاعكم drôles ولا اكتشافات ولا خاصة اللي درتوهم انتوما كيما داروا هاد les deux frères وشاركوهم معنا. نكتشفوا notre coup de cœur ونقول لكم على خير، نتلاقاو في موعد جديد الاسبوع الجاي في Buzz Show. مع السلامة. ليلى ليلى وكيف ندير؟ قولي لي شغادير انا من غير ما نزيد ندير، وغيرك ما نحب انا. ليلى ليلى وكيف ندير؟ قولي لي شغادير انا من غيرك ما نزيد ندير، غيرك ما نحب انا. ويلا داروا بينا العديان معاهم السما دار علينا، قولي لي مالك كيف ندير ويلا حنايا تفارقنا. كنت صغيرة.